السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. النهاردة إن شاء الله يا شباب خلاص هنختم بقى إيه جزء اللوكال اكزامينيشن، ونكون ختمنا جزء الشيست في بتاع ده في عمل الريسبيراتوري. وهنتكلم النهاردة عن حاجتين اللي هما البركشن والأوسكالتيشن. تمام. البركشن عموما هنبدأ الأول بالبركشن. إزاي إن إحنا أصلا نعمل بركشن؟ البركشن هي تكنيك إحنا بنستخدم فيها إيدينا الاتنين. تمام. الإيد اللي هي الضعيفة بالنسبة لنا، وهي مثلا اللي هي عند أغلبنا بتبقى الشمال، بنحطها على المريض. تمام. بس مش بنحط إيدينا كلنا، لأ بنحط بس اللي هو الصابع الوسطاني على الحتة اللي إحنا عايزين نعمل لها بركشن. بعد كده إحنا بنعمل بركاس، بس البركاس ده بإيه بقى؟ بالبركاس بالصباع الوسطاني بتاع إيدينا القوية. تمام. وبنبدأ نخبط على الديستال فالانجيز اللي هو الدي اي بي، اللي هو الديستال انترفالانجيال جوينت. تمام. بالإضافة كمان فإحنا لما بنستخدم الريست بتاعنا، ما بنستخدمش إيدينا بالكامل. لما مجرد ما بنضغط لازم نرفع بعد كده، نرفع الصابع اللي احنا ضربنا بيه علشان ما يحصلش فايبريشن، وتلاقي ان الصوت بتاعك بيطلع فيه لغوشة او حاجة، فبالتالي ممكن تشخص غلط. ومفروض طبيعي ان انت لما تيجي تبركس المفروض بتبدأ بالصوت الواضح بالنسبة لك، فبتبدأ من الناحية اللي هي اسمها الريزونانس. هنشرح يعني ايه ريزونانس ودالنس بعدين. بس انت دايما بتبدأ من الريزونانس تروح للدالنس، ما عدا في الكرونيكس اثمس بتبدأ العكس، من الدالنس تروح للريزونانس. تمام. وبعد كده طبيعي لازم تروح من سايد لسايد. ليه؟ لان انت بتشوف لان طبيعي اللنج دايما سيمتريكال، فالمفروض لو انت في سايد شغال هتلاقي، ولو سايد في اختلاف يبقى غالبا السايد اللي فيه اختلاف ده فيه abnormality، فدوت اللي هيفيدك في التشخيص بعد كده. تمام. طيب، إحنا اتكلمنا قُلنا resonance وdullness. دول إيه أصلًا؟ الresonance هو يبقى ده صوت تخين. تمام. مُفرّغ بسبب إن هو بيتعمل على الهوا. تمام. بيبقى heard over normal lung tissue. يعني لو الlung بتاعتي سليمة، فأنا المفروض أي مكان هاعمل فيه percussion هيطلع لي فيه resonance. تمام. hyper resonance ده بيبقى صوت أعلى من الresonance، وبيبقى أقل في بتاع ده في البيتش بتاعته، فبيبقى برضه أتخن لكنه أعلى. تمام. وده بيظهر في حالات الإمفيزيما. ماشي. زي ما احنا عارفين إن المية بتلاقي إن الصوت بتاع ده، الصوت بيعدي في المية، زي ما تقولي بيتضاعف، فبالتالي بيتخن. وبسبب إن هو بيتضاعف فالفريكونسي بتاعته بتقل، اللي هي التردد بتاعه بيقل، فتلاقي إن البيتش بتاعته وتلاقي بتقل، فبالتالي يحصل إيه؟ إن بتاع ده، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، تلاقي إن هو بقى lower pitch. تمام. التمبانيك ريزونانس ده بيجي لو أنت في هوا. تمام. فوق الهوا، يعني الهوا الكتير هو ده اللي بيعمل لك التمبانيك ريزونانس. ده بيبقى هايبر ريزونانس بس فيه ميوزيكال دراما. تمام. لو حد عارف الطبلة بتشتغل ازاي، الطبلة بتبقى جلد فوق وجلد تحت بينهم شوية هوا، واحنا لما بنضرب على الطبلة من فوق الهوا اللي جوه هو اللي بيتهز وبيحسسك بالصوت العالي ده، فعشان كده احنا بنسميها التمبانيك ريزونانس. في بقى الامبيرد نوت. الامبيرد نوت ده اوطى صوت اي حد هيلاقيه. تمام. وغالبا ده بيبقى موجود في حتتين، في اول حته اللي هي الترانزيشن ما بين اللنج والليفر، وحته كمان بس انا ما كتبتهاش هنا، في البير اريا اوف الهارت. تمام. هنتكلم عن كل السبيشال ارياز كمان شويه. ماشي. الدال نوت ده بيبقى صوت منخفض شويه، بيظهر نتيجة الكونسوليديشن، نتيجة إن في حاجة جت عوقت بتاع ده الصوت دوت. تمام. لكن بتاع ده الستوني دالنس ده بيظهر، ده برضو نوع من أنواع الدالنس بس بيبقى أشد شوية، وبيظهر فين في البلورال افيوجن. تمام. نبدأ نتكلم بقى بعد كده على النورمال شيست. ماشي. ازاي تعمل بركشن للنورمال شيست؟ الطبيعي انت كده كده الشيست لما تيجي تعمل بركشن هتبدأ تعمل بركشن من اول السكند انتركوستال سبيس. تمام. طب ليه مش الفيرست؟ لان عشان تعمل بركشن للفيرست هتعمل على الكلافيكل، هتروح تعمل بركشن مخصوص على الكلافيكل نفسها. تمام. لو انت حبيت تعمل بركشن على الستيرن عشان تشوف الميدياستاينم هتبقى عامله ازاي من ورا، فالمفروض ان انت بتعمل بدايركت بركشن بصبعك. يعني انت مش هتستخدم ايدين بس، لا هتستخدم ايد واحده اللي هي الايد القويه، وتضغط وتبدا تضرب على بتاع ده على الستيرنم نفسها. طب اشمعنى؟ لان احنا بتاع ده لان العظم عموما بيمتص الصوت، فمش هيطلع لك صوت تاني، فمش هتحس بحاجه.
تمام. لو انت استخدمت يعني ايه ايديك الاثنين، فانت محتاج ان ما يبقاش في حاجه تحوش القوه بتاعتك، فبتستخدم ايد واحده. تمام. في طبيعي بقى الصوت بتاعها التلتين الاولانيين بيدوك ريزونانس عادي، طب التلت اللي تحتيهم بيديك امبيرد نوت، وده بيبقى ليه علاقه اصلا ان التلت التحتاني دوت بيبقى وراك اجزاء الجي اي تي وهكذا. تمام. الفرونت باي اللايت بيركشن، تمام. الجزء اللي قدام بقى انت بتعمل له ضرباتك خفيفه، الجزء اللي قدام كله ضرباتك بتبقى خفيفه، ما عدا بتاع ده حاجتين، اللهم صل على سيدنا محمد، اللي هم الابر بوردر اوف الليفر والتروبز اريا. تمام. تمام، دي اول حاجه. طب الباك انت بتدي له هيفي بركشن. يعني ايه هيفي بركشن؟ بتبدا تضرب بقوه اشد. تمام. ليه اشمعنى الباك؟ لان الباك مليان ماسلز اكتر، والماسلز بتاعته بتبقى اشد، فبالتالي انت محتاج قوه اكبر عشان تسمع الاصوات. تمام. اي اريا من اللي احنا هنقولهم في السلايد الجايه، تمام، المفروض بنعملها هيفي بركشن ما عدا حتتين، الكرونكس اسمس والبير اريا اوف الهارت. تمام. فاحنا يعني كده احنا المفروض دلوقتي بقى تقريبا احنا نراجع بس ايه اللي بنعمله، هيفي بيركشن ولايت بيركشن. اللايت بيركشن هو كل حاجه قدام، تمام، ما عدا حاجتين، ما عدا الابر بوردر اوف الليفر والتروبس اريا. ماشي. دول بيتعمل الابر بوردر اوف الليفر والتروبس اريا بتعمل لهم هيفي بيركشن، ده مع جسم مع بتاع ده مع الباك اوف ذا بيشنت. تمام. طب نبدا الاول بقى نتكلم على الابر بوردر اوف الليفر. الابر بوردر اوف الليفر ده بيبدا من اول الرايت فيفث انتركوستال سبيس، تمام، للسيفنث انتركوستال سبيس عند الميد اكسيلري. يعني لما نيجي عند الميد كلافيكولار في النص بتاع الكلافيكل بيبقى في لاين اسمه ميد كلافيكولار لاين، نوصل عند الفيفث انتركوستال سبيس، ده هنلاقي لو احنا ضربنا عليه هنلاقي فيه امبيرد نوتس، معناه ان احنا هنلاقي الصوت بدأ يوطى خالص، هنبقى طالعين من الريزونانس، تبقى فيه صوت بيرجع لك لو بيتشد ساوند. تمام. لكن مره واحده هتلاقي الصوت اختفى خالص، او بدأ يختفي، هو مش اختفى، بيبقى بدأ يختفي خالص ووطي على الاخر. تمام. ومن الفيفث بقى انتركوستال سبيس ميد كلافيكولار للسيفنث انتركوستال سبيس اللي هي المساء اللي هي الانتركوستال سبيس رقم 7 عند الميد اكسيلاري لاين. تمام. طيب في بقى النقطة التانية اللي هي الكرونكس اريا. الكرونكس اريا ديت زي ما احنا هنا شايفين يا شباب، انا قلت اعملها بالصورة احسن. تمام. هو هنا بنبدأ من اول الجنكشن اللي هو بتاع السترنوكلافيكولار جنكشن قدام اهوت. تمام. ونرجع لورا لحد السيفنث سيرفايكال فيرتبرا. تمام. نعمل لاين ما بينهم كده. تمام. وهنيجي هنا قدام عند الميديال تو سيرد اوف عارفين احنا دايما بنقسم الكلافيكل تلتين انتيريور، تلتين بيبص لقدام فبيبقوا انتيريور كونفكس، تمام، وكونكيف 1 ثيرد. هو نفس النظام هنا، هنرجع نقول هنا ان هنا هنقسمها برضو تلتين وتلت، لكن السكابل هنقسمها تلت وتلتين، وهنوصل ما بين النقطتين دول. تمام. ويبقى دي حاجه ساعتها بنسميها كرونكس اريا. طب اشمعنى الحته دي بتمثل ايه؟ بتمثل الايبكس اوف بتاع ده اللنج، فبالتالي بما انها لنج فيعني هي لنج تشو، لو انت عملت عليها بركشن هيديك نفس البركشن بتاع اللنج تشو الطبيعي، يعني ريزونانس. واكيد طبعا دي حته قدام فبتعمل لها لايت بركشن. تمام. طب امتى يحصل لها ضلنس؟ اكيد حاجه من اتنين، يا اما الضلنس معناها ان في حاجه بدات تعوق الصوت ان هو يجي لك، فبدأ يبقى في ميه مثلا تخش عليك او هكذا، فدوت يبقى مثلا لو في بلوره يبقى البلوره مثلا حصل فيها ايه افيوجن، او ممكن تبقى البلوره اصلا حصل لها فيبروزس، ففي حاجه خلاص صلبه كده عوقت ده كله. تمام. طب بالنسبه لللنج، اللنج بقى ممكن يبقى فيه التي بي فوق عمل مستعمرات فوق، فبالتالي يخلي الصوت ما يقدرش يطلع منها اصلا. تمام. بالاضافه كمان لو في تيومر او لو في نيمونيا. ماشي. فالبير اريا اوف الهارت، البير اريا اوف الهارت دي برضه زي ما احنا قلنا عارفين احنا دي حاجه قدام. تمام. فالمفروض انها بتعمل لها لايت بيركشن. تمام. بتبقى موجوده فين؟ بتبقى موجوده على الشمال، احنا كده في الهارت موجوده على الشمال، البير اريا بتاع الهارت موجوده على الشمال، وبتبقى ما بين الفورث والفيفث انتركوستال سبيس. تمام. طب ايه هي عموما كلينيكالي ايه اهميتها عموما؟ هي البير اريا اوف الهارت دي الحته اللي اللنج ما بتغطيهاش، ما بتغطيش الهارت. فاحنا لو احنا مثلا عايزين نعمل مثلا ايه، ناخد بايوبسي من الهارت، فاحنا بناخد بايوبسي من الحته دي. تمام. ولو احنا مثلا عايزين نسحب بتاع ده بتاع ده مثلا دم من الهارت على طول او هكذا، او نعمل انجكشن لحاجه في الهارت على طول، بيبقى من المنطقه دي. تمام. الساوند بتاعها زي ما احنا قلنا هو امبيرد نوت، يبقى احنا عندنا امبيرد نوت لحاجتين. تمام. للليفر بوردر، الابر ليفر بوردر، وبالاضافه للبير اريا اوف الهارت. تمام.
طيب إحنا قلنا الساوند بتاعها بيبقى امبيرد نوت. طيب ممكن يبقى امبيرد نوت معناه إن هو الصوت واطي قوي، تمام. ممكن يبقى ضل معناها إن تلاقي فيه مية حواليه، تمام. يعني هو بدأ خلاص يسمع صوت، بس الإيه، الصوت دوت مش لسه مش كبير قوي بسبب إن هو ضل، تمام. طب ده عن طريق إيه؟ نتيجة أنت مثلا عملت لي رايت فنتريكولار هايبرتروفي. فلو أنت مثلا هايبرتروفي اللي هو الرايت فنتركل، فأنت بالتالي زي ما تقول إيه، كترت لي يعني في دم دلوقتي هيبقى فيه أكتر، فبالتالي في سائل أكتر هو تقدر يخليك إيه، زي ما تقول إيه، تشد المية ليك تاني، يعني يقدر يعكس لك الصوت تاني، تمام. والبريكارديال افيوجن نفس النظام برضو زي ما احنا بنقول باللورال افيوجن، هو نفس النظام هنا، تمام. طيب لو هو بقى في حاجه كده، لو احنا اللنج دهيت، تمام، كبرت، احنا كده احنا بنقول هو في البير اريا او في الهارت، احنا بنقول بير اريا لان اللنج ما بتغطيهاش. طب لو اللنج حصل لها مثلا اي حاجه وبدات تغطي على الهارت، بمعنى كده ان في هواء شديد جدا، بيبقى في هواء على الهارت، والهواء دوت بيعمل ريزونانس، تمام. بل بالعكس كمان هيعمل هايبر ريزونانس، تمام. طب ده بيعمله ازاي بقى؟ يا اما امفيزيما. امفيزيما معناه ان اللنج تشو الالفيولاي بدات بدل ما هي تبقى ساكس صغيره بتبقى ساكس كبيره، فتلاقي ان اللنج نفسها كبرت، تمام، وبتغطي على بتغطي على الهارت. نيموثوركس. نيموثوركس معناه ان في هواء كتير في البلوره، فبالتالي البلوره بتتزح شويه ناحيه الهارت، وبالتالي بيبقى فيها هواء كتير. ممكن برضه يبقى فيه نومو ميدياستاينم، بيبقى فيه هواء داخل الميدياستاينم اريا نفسها، تمام. فبالتالي برضه بيعمل لك هايبر ريزونانس، ماشي. نيجي بقى للنقطة الأخيرة، هو آخر اريا سبيشال اريا معانا، هم التروبس اريا. التروبس اريا نبدأها كده. أول حاجة الليفت بوردر بيبقى موجود عند الليفت ناينث ابتدى ناينث ريب لحد ال 11 ريب، تمام. نعمل ما بينهم لاين عند الميد اكسيلري لاين هنا اهو، تمام. بعد كده اللور بوردر تاخد من ال 11 تروح ترفع لحد الثامن، تعمل كوستال كارتلج، تمام. وعند الكوستال مارجن هنا بالظبط، تمام. بعد كده هترفع بقى هنا اللهم صل على سيدنا محمد، هترفع بقى الرايت بوردر، تمام، من الثامن ترفع لحد السادس، تمام. وبعد كده من السادس هتوديه لحد التاسع، تمام. يبقى هو ديت نقدر نقول انها زي ايه، متوازي مستطيلات من التاسع لل 11، من ال 11 للثامن، من الثامن للسادس، ومن السادس للتاسع، تمام. زي ما احنا قلنا التروب اريا دي تمبانيك ريزونانس. طب اشمعنى التروب اريا دي؟ اول حاجه دي بس بتبقى غالبا بلوره فاضيه، يعني دي من الريسز اللي بتبقى موجوده في بتاع ده، في اللنج، ماشي. فبتبقى فيها هواء اصلا. بالاضافه كمان ان انت بتلاقي الاستومك فوقها. الاستومك لو فاضيه فبتبقى جواها هواء، يبقى انت في هواء كتير جدا جاي لك من الاستومك، هواء كتير كتير جدا جاي لك في اللنج اللي هي فوق البلور، تمام. فده بيعمل لك تمبانيك ريزونانس، تمام. فعشان كده ده بيبقى الطبيعي بتاعها تمبانيك ريزونانس. ممكن يبقى حاجه اتنين، اما دالنس، تمام. الدالنس ده معناه ان في حاجه بدات تعوق الريزونانس نفسه، تمام. فمثلا يبقى تلاقي ان الاسبرين او الليفر بداوا يكبروا فيغطوا فييجوا مثلا ورا الاستومك، او يجوا من قدامها فيغطوا على بتاع ده، يغطوا على ايه، على الهواء اللي كان فيها، يغطوا يعني على مسار الهواء، فبالتالي الصوت يبدا يضعف، تمام، ويبدا لك يظهر لك الدالنس. ونفس النظام البلوره، احنا قلنا ان البلوره فيها هواء، يعني ايه، بتحوط مكان اللنج يبقى فيها هواء، تمام. لو في البلوره في افيوجن، تمام، يبقى في ميه مش هتطلع نفس الصوت تاني. والبريكارديال افيوجن نفس النظام، ليه؟ لان الحته دي فيها برضو الكاردياك نوتش يا شباب، ما تنسوش، تمام. او لو الاستومك، احنا قلنا الاستومك لو فيها هواء وهي فاضيه، طب لو الاستومك مليانه، تمام، فبالتالي مش هتلاقي، مش هيبقى فيها هواء، نفس النظام كده. بالاضافه كمان لو في انفرا دايفراجماتيك كوسس، يعني لو في مثلا ايه اسايتس، او لو في بريجنسي او اي حاجه شبه كده، فبتسحب برضو الصوت معاك، تمام. طب لو الريزونانس زاد، يعني هو احنا قلنا اصلا هو تمبانيك ريزونانس، طب لو بتاع ده الريزونانس زاد، ده معناه ان اللنج حاجه من اتنين بقى، يا اما اللنج او اي حاجه من الجي اي تي اتشالوا وبقى مكانها هواء، فانت زودت لي كميه الهواء، تمام. طب ازاي ده يحصل؟ فبالنسبه لللنج فاحنا نقول ان اللنج بدا يحصل لها كولابس، بس مش اللنج كلها كولابس، لا، غالبا هيبقى البيس بس بتاعها اللي كولابس، احنا محتاجين البيس بس اللي يحصل له كولابس، تمام. لكن لو اللون كلها حصل لها كولابس برضه هيبقى هيبقى وايدند ريزونانس برضه، بس احنا عموما اللي مهتمين بيه ان هو يبقى البيس بس اللي حصل له كولابس، تمام. من ناحيه تانيه لو في السبلين حصل له سبلينوكتومي او ليفر سيروز، لو الليفر سيروز حصل فتلاقي الليفر بيبدا حجمه بينكمش شويه ناحيه ويروح ناحيه اليمين، فبالتالي ما بيسيب بتاع ده الجانب الشمال بيبقى فاضي، تمام. او ان حصل دايليشن للاستومك، الاستومك بدات توسع فبالتالي بقى يبقى فيها هواء اكتر،
او ان حصل نيوموثوركس، ان في هواء شديد جدا في البلوره وزاد بكميه كبيره يعني، فبالتالي بقى في هواء اكتر، فده اللي بيعمل وايد اند ريزونانس. وايد اند ريزونانس هو تمبانيك ريزونانس بس اعلى يا شباب. تمام. خلاص يبقى احنا كده احنا خلصنا عمليه البالبيتيشن، قصدي البالبيتيشن. ماشي، نبدا بقى نتكلم على بتاع ده الاوسكالتيشن. احنا خلصنا البركاشن يا شباب. تمام، نبدا بقى نتكلم دلوقتي على الاوسكالتيشن. تمام. عندنا في نوعين من الاصوات في الجسم كله، يعني في نوعين في الاصوات في الريسبيراتوري سيستم. في برونكيال بريث ساوندز، في فيزيكولار بريث ساوندز. تمام. البرونكيال دي بتبقى موجوده في التراكيه. تمام. دي بتبقى فيري هاي بيتش ساوندز. يعني ايه هاي بيتش؟ بتبقى اصوات رفيعه جدا. تمام، واصوات مفرغه. ليه؟ لانها مليانه هواء. تمام. طب الفيزيكولار لا، بتبقى اصوات تخينه وبتخبط جوه في بعضها. انت طبعا عارفين بقى ان هنا اللنج بيبقى فيها كذا ستيج، بتتحول مثلا من برونكاس لبرونكيول والكلام ده كله، فبتبدا تخبط في الاستراكشرز اللي جوه، بيبقى فيه راستلينج ساوند، بتلاقيها بتخبط في بعضها. والاضافه كمان انها بما انها بتخبط فبتفقد بعض التردد بتاعها، فبتبقى لو بيتشد. تمام. الحجم في الانسبيريشن، حجم الصوت في الانسبيريشن يساوي حجم الصوت في الانسبيريشن في البرونكيال بريس ساوندز. لكن في الفيزيكولار الانسبيريشن اكبر من الاكسبيريشن بثلاث مرات. فالانسبيريشن ساوند بالنسبه للاكسبيريشن ساوند من حيث الانتنسيتي يعني بتاعتهم هيبقى 3 لواحد. تمام. طب البرونكيال بريس بيبقى فيه فتره احنا كده كده ما بين الزفير والشهيق. تمام، ما بين الاكسبيريشن والانسبيريشن. طب الفيزيكولار لا، مفيش. تمام. طب اشمعنى؟ ما احنا كده، احنا السبب عموما هو ان دايما في اللنج في هواء. يعني في دايما الديد سبيس بتبقى موجوده في اللنج، فالهواء اللي فيها ده بيبقى ثابت. هو بيتغير لكنه هو ثابت. تمام. فبالتالي بتحس دايما ان الصوت في اللنج ما بيهداش خالص. تمام. لكن في البرونكيال اللي هي في التراكيه بتلاقيه بيفصل فتره كده، يبقى تقريبا حوالي كام ملي ثانيه وخلاص. تمام. طيب البتاع ده زي ما احنا فاكرين، بس اهم حاجه تاني هنبقى احنا عارفينه ان البرونكيال بيبقى هاي بيتشد ساوند. تمام. طب الفيزيكولار بيبقى لو بيتشد ساوند. تمام. ده هيفيدنا في الباثولوجيكال ساوندز. تمام. هو عموما الباثولوجيكال برونكيال ساوندز ديت بتبقى ايه؟ حاجه من اتنين، يا اما برونكيال ساوندز بس راحت في الالفيولاي. تمام. ده نتيجه ايه؟ تمام. وده بيظهر لنا في صوره حاجه اسمها تيوبولار بريس. يبقى التيوبولار بريس هو ان في برونكيال برونكيال ساوند راح في الالفيولاي. طب ده حصل ازاي؟ تمام، نتيجه الكونسوليديشن. تمام. ونتيجه الكونسوليديشن او نتيجه ان حصل كولابس لللنج وسبيتنت برونكس، فالصوت اللي انت بتسمعه بيبقى صوت البرونكس اصلا. لما انت بتحط على صوتك على اللنج، لما انت بتحط يعني بتعمل اسكالتيشن ناحيه الاسكالتيشن، يعني تستخدم السماعه. لما تستخدم السماعه على اللنج هتلاقي نفسك بتسمع اصلا الصوت اللي جاي لك من اللهم صل على سيدنا محمد، بيجي لك من البرونكس. تمام. طب بالنسبه للكافيرنس بريس، الكافيرنس بريس دوت تبقى ايه؟ بيبقى فيه كافيتيز موجوده جوه اللنج، فبالتالي الصوت بيستهلك جواها. فلو انت هتيجي تسمع هتلاقيه لو بيتشد ساوند. تمام. بس الكافيتيز ديت بتبقى ريلاكسد وول. تمام. فانت بتلاقي ان الصوت دوت ايه؟ ما بيخبطش. مش لاقي حاجه يخبط فيها، هو بيخبط في حاجه رخوه فما بيعملش صوت، فهو بيبقى لو بيتشد ساوند بس. هتفهموا ليه في اللي بعدها. تمام. فده بيحصل فين؟ في الاكيوت لانج ابسس والاكيوت تيوبركلوس كافيتي. طب اشمعنى دول بس؟ لان دول هو انت عملت لي كافيتي. تمام. الكافيتي دي مليانه فلويد، والوول بتاع الكافيتي دي لسه خفيف، لسه ما حصلوش فايبروسس. تمام. لكن الامفوريك بريس دوت ده بيبقى لو بيتشد ساوند بس فيه ميتاليك ريزونانت، بمعنى ان انت هتلاقي ان الصوت فيه تخبيط شديد جدا. طب ده بيحصل امتى؟ نتيجه ان في كافيتي، بس الكافيتي ديت الوول بتاعها بتاع ده خلاص بدأ ينشف ويجمد وحصل فيه فايبروزس. فلما بيجي يدخل الصوت ما بيقدرش ايه، ما بي ما بيحركش الوول، فبيخبط في الوول وخلاص وبيعمل صوت. تمام. يبقى احنا نعيد تاني. ده طب الامفوريك، معلش بس الامفوريك بريس ده بيحصل فين بقى؟ نفس اللي بيحصل في الكافيرنس بس كرونيك. يبقى كرونيك لونج ابسس، كرونيك تيوبركولاس كافيتي، او تنشن نيوموثوركس. اشمعنى تنشن نيوموثوركس؟ هو دي نيوموثوركس معناه ان في هواء في بتاع ده في البلوره، لكن تنشن معناه ان البلوره شاده اصلا. فحتى لما يدخل فيه هواء هتلاقي ان الهواء اللي دخل في بتاع ده في البلوره دوت بيخبط في البلوره نفسها، لان البلوره تنس معناه انها شديده. تمام. يبقى احنا نعيد تاني. البرونكيال بريس ساوندز ده بيحصل منين؟ ده بيحصل ما بين التيوبولار بريس. تمام. عندنا في ثلاث انواع: تيوبولار بريس،
في كافيرنس بريس، في امفوريك بريس. التيوبولار ده بيحصل فين؟ ده بيبقى هو البرونكيال ساوند، يعني هاي بيتشد ساوند، تمام، بيبقى موجود نتيجه البتاع ده، نتيجه الكونسوليديشن. فيا اما مثلا بيتحط في اللوبر نمونيا، او لو حصل كولابس مع البيتنت برونكس. خلي بالكم يا شباب، عشان هنرجع قدام وهنقول لو حصل كولابس مع بتاع ده، مع الكلوزد برونكس هنسمع ايه. تمام، يبقى لو في بيتنت برونكس هتلاقي ان هتسمع تيوبولار بريث. تمام. طب لو انت مثلا عندك ابسس، على حسب، ابسس او تيوبركلوزس كافيتي، تمام، على حسب. لو لسه طالعه جديد في اكيوت وهكذا، تمام، هتبقى كافيرنس بريث. تمام. طيب لو هي كان كرونيك بقى وخلاص حصل حواليها فايبروسس، فيديك امفوريك بريث. الكافيرنس، والفرق ما بين الكافيرنس والامفوريك ان الامفوريك عندك فيه ميتاليك ريزونانت نتيجه ان الهواء بيدخل بيخبط جوه في الفايبروسس اللي حصل، لكن الكافيرنس الهواء بيدخل بيلاقي جوه الدنيا رخوه وتمام خالص، فما بيخبطش في اي حاجه. تمام. طيب نبدأ نتكلم على الفيسيكولار بريث ساوندز. ده بيجي نتيجة إيه؟ ده بيجي نتيجة الفيسيكولار بريث ساوندز. كده إحنا عارفين إن هو إيه؟ إن هو ساوند البتاع ده بيبقى لو بيتشد، وبالتالي وكمان بيبقى ضعيف شوية. تمام؟ طب إحنا عندنا في 4 أنواع عموما. تمام؟ هما نوعين بس هنضيف لهم prolonged expiration. يعني نوعين بس، في ممكن نفرع من كل نوع منهم لو إحنا هنحط له prolonged expiration. تمام؟ فأول حاجة منهم الهارش فيسيكولار بريس. تمام. ده الصوت بيدخل جوه بتاع ده بيشعشع. اشمعنى؟ لأن مفيش سرفاكتنت كتير. تمام. فبالتالي عمال يخبط في الخلايا كده والسيرفس تنشن، وتلاقي ان بتاع ده، تلاقي ان اللنج نفسها عماله جوه زي ما تقولي كانها بتفرقع كده. تمام. فالهارش فيزيكولار بريس ده بيبقى فيري لاود ساوند. ده بيتسمع فين؟ في الاطفال، لان لسه بتاع ده لسه السرفاكتنت عندهم ما اشتغلش، والبرونكايتس لان غالبا لو حصل برونكايتس بيبقى فيه مشاكل في بتاع ده في السرفاكتنت برودكشن. تمام. طب لو برولونجد اكسبيريشن، ده معناه ان في مشكله في البريسنج نفسه، فدي بيبقى فيه ازمه، او ممكن يبقى برضه برونكايتس. تمام. طب اشمعنى prolonged expiration؟ دايما نبقى عارفين دايما prolonged expiration ده بيحصل لما العيان بيبقى بتاع ده، لو حصل expiration مره واحده هتلاقي ان هيحس بالم شديد، فلما بيعمل زي مثلا بيرسنج ليبس كده، يضم شفايفه على بعض وبيعمل expiration، يلاقي ان هو ما بيحسش بوجع شديد. تمام. فلما لما انت تحب تكتب اي حاجه فيها prolonged expiration، ممكن تكتب يا اما الازمه يا اما برونكايتس. ده في الهارش فيزيكولار بريث. طيب في diminished فيزيكولار بريث، بمعنى ان انت مش هتسمع صوت اصلا اللي جوه. اشمعنى؟ ممكن اصلا يبقى فيه شيست وول وفيه فات كتير، فبالتالي مانع اصلا ان الصوت ده يطلع. ده في حالات الاوبيزيتي. او ان في بلورال ديزيز، تلاقي ان البلوره نفسها حصل فيها بقى فايبروزس والكلام ده كله، فانت مش هتسمع منها الصوت اصلا، الصوت مش راضي يطلع لك. او حصل حاجه تانية بقى، وهنا دي النقطه، ان حصل كولابس لللنج نفسها. تمام. بس ما فيش وبتاع ده، والبرونكوس نفسها اوبستراكتد، فبالتالي ما فيش مخرج للصوت، فالصوت ما بيطلعلكش اصلا. تمام. يبقى احنا هنا لما يحصل كولابس لللنج مع البتاع ده مع الاوبستراكشن، تمام، يبقى في diminished فيزيكولار بريث. طب لما يحصل كولابس لللنج لكن مفيش اوبستراكشن، يحصل تيوبولار بريث. تمام. طبيعي، بالاضافه كمان للدايفرام باراليسيس، معنى ان مفيش دايفرام بمعنى كده ان مفيش نفس كويس اصلا طالع، فبالتالي مش هتسمع نفس داخلك اصلا. تمام. طب لو حصل برولونج اكسبيريشن، يبقى اكيد دي امفيزيما. تمام. اشمعنى؟ لان الامفيزيما احنا عارفين دايما ان العيان بتاع الامفيزيما بيعمل حاجه زي ايه؟ بيرسنج لبس. بتلاقي ان هو بيقول بيضم بقه، يعني بيضم شفايفه عشان يقدر يطلع نفسه من جوه، عشان ما يقدرش عشان ما يتوجعش يعني وهو بياخد نفسه. تمام. نبدأ نتكلم بقى أخيرا على الادفنتيشيوس ساوندز. تمام. دي بتبقى ساوندز نتيجة إيه؟ نتيجة إن الهواء اللي بيدخل بيخبط في الحاجة اللي جوه. تمام. أو بسبب إن الحركة اللي بتحصل جوه بتخبط في البلورة. تمام. طب ده بيحصل إزاي بقى؟ تمام. أول حاجة الرونكاي. هو عموما يعني اي حاجه بتدخل تخبط جوه احنا بنقسمهم لرونكاي وكراكلز. طب على حسب ايه؟ على حسب الوقت اللي طلع الصوت فيه. لو الصوت كان مستمر اكتر من 250 ملي ثانيه هنسميه رونكاي، لو اقل من 250 ملي ثانيه هنسميها كراكلز. الفرق ما بينهم عموما مش علينا، بس فاهمين ايه اللي هو ايه. انا قلت عشان ان ما فيش فرق واضح بينهم في الكتاب، فقلت ايه ان دورت شويه يعني ولقيت ان ده الفرق الاساسي يعني. تمام. الرونكاي بيبقى اكتر من 250 ملي ثانيه، والكراكلز بتبقى اقل من 250 ملي ثانيه. تمام. طب الرونكاي هو بيبقى continuous musical lung sound. تمام. هو بيبقى صوت مستمر، اهم حاجه فيه ان هو صوت مستمر. ماشي. والصوت المستمر بيبقى بتاع بتبقى بيديك حاجه انت فاكرها قبل كده، يعني في صوت بيبقى يعني نوعا ما انت بتبقى انت عارفه. ففي انواعه، يا اما الويزز، تمام، وده بيبقى صوت صفير.
تمام، او بمعنى اصح بيبقى صوت تزييق اصلا جوه اللنج. دايما تسمعوا الشكوى اللي هو ايه، حاسس ان صدري بيزيق يا دكتور. بيزيق ديت اللي هو معناه ان هو عنده ويزنج. تمام. او حاجه تانية خالص اللي هي سونوراس رونكاي، بمعنى صح ان الصوت دوت بيبقى زي صوت السنورنج، يعني صوت الشخير. تمام. يبقى احنا عندنا في الرونكاي بيبقى حاجتين، يا اما ويسلنج اللي هي ويزنج، او بتاع سونوراس رونكاي اللي هي السنورنج. تمام. طب بالنسبه للكراكلينج، الكراكل زي ما احنا قلنا انها بتبقى اقل من 250 مللي ثانيه، وعندها نوعين. تمام. كونسونيتنج، تمام، ده معناها ان في جوه فايبروزس، فالهواء اللي بيدخل، تمام، بيعمل ميتاليك، بتسمع كأن في حديد جوه. تمام. طب اشمعنى في حديد؟ ده معناه ان في حاجه جديده جوه مش ما بتتمطش، وده معناه ان في فايبروزس. طب لو في بتاع ده نون كونسونيتنج، تمام، بمعنى ان يبقى كده مفيش ميتاليك كواليتي للصوت نفسه، فبيبقى فيه إديمة. تمام. طيب آخر حاجة بقى هي البلورة رب. هو عموما دوت بيبقى إيه؟ بيبقى الليزر ساوند، ده بيبقى صوت بتاع ده زي الصوت الحفيف كده. تمام. ده بيجي في الانسبيريشن والاكسبيريشن. ليه؟ نتيجة الاحتكاك اللي بيحصل ما بين البلورة، ما بين التو لايرز بتاع البلورة. وكده يبقى احنا خلصنا الادفنتيشال ساوندز. تمام. فكده يبقى ايه، خلصنا العمل ان شاء الله. لو في حد عنده اي سؤال يا ريت ما يترددش يكتبه يعني. ف يعني اتمنى ان انتوا والله تكونوا فهمتم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.